الله بالشباب، شلونكم؟ فيديو اليوم؟ منو ملك اليوتيوب حاليا؟ يا يوداني لو علي شاكر؟ تعالوا ويانا. من ناحية منو اقدم واحد؟ شوفوا هسه راح نطب على المحتوى مالتهم على القناة ونشوف من اقدم واحد. مثل ما تشوفون قدامكم، علي شاكر اقدم من يا يوداني. علي شاكر صار له 10 سنين، وتعالوا نشوف اول مقطع لعلي شاكر. حيوان زمال، لك زمال حيوان. احب اعرفكم بنيمو موسى. اليوم راح نطبخ هريسه، راح اشوفكم الطبخة كاملة لحد ما نصب. يلا عوفكم، خلوكم وياي. وصل الجدر وجبت هذا وجبت شفشير، وبعد ناقصني مدراختين. طبعا هذا راد له غسل، هسه نغسله القنينه. وهسه خلينا الجدر على النار، خلينا الجدر على النار يترس مي. وهاي الصونده للاطلاع بس، للاطلاع بس. وقعت الصونده، اخليها واجيكم. كلها زنجار لان شلت الطباخ طلع ما يشتغل، فرحت بدلته. المهم اريد اغسلها، اغسلها واجيكم. بعد ما شفنا علي شاكر، تعالوا شوف يا ودان. مثل ما تشوفون قدامكم، يا يوداني تقريبا صار له 5 سنين. تعالوا نشوف اول فيديو اليا يوداني. مثل ما شفتوا، علي شاكر صار له 10 سنوات ويان وداني صار له 5 سنوات. نقطة تروح على علي شاكر. هسه نشوف عدد مشتركين يا يوداني وعلي شاكر. علي شاكر اكثر من 13 مليون مشترك. ويان وداني اكثر من 17 مليون. نقطة تروح اليا يوداني. هسه نشوف عدد مشاهدات يا يوداني وعلي شاكر. علي شاكر اخر مقطع 2 مليون مشاهدة. اخر اسبوع يان وداني 5 مليون مشاهدة. نقطة تروح اليا يوداني. هسه نشوف من ناحية الاستمرارية من اكثر مستمر. نفس ما تشوفون، علي شاكر بالسنة عنده 17 مقطع. مثل ما تشوفون، يان وداني كل اسبوع ينزل مقطعين. نقطة تروح اليانا وداني. هسه نشوف عدد النهائي للنقاط. يان وداني ثلاث نقاط. وعلي شاكر بنقطة. والفائز يانا وداني، ملك اليوتيوب حاليا يانا وداني بكل جدارة. يلا. الى هنا وصلنا لنهاية المقطع، ونشوفكم في فيديو قادم. لا تنسون ال like والاشتراك. bye. مثل ما شفتوا، علي شاكر صار له 10 سنين. سنين يا معود. هاي شنو؟ هذه قاعدة بوجهي. يلا يلا. هاي شنو؟ هذا قاعدة بوجهي. مثل ما شفتوا، علي شاكر صار له 10 سنين. سنين يا معود، شو جلبتكم تحت ابليس؟ هاي شنو؟ يلا يلا يلا. كل الوقت والله والله. يلا لك يلا. هاي شنو قاعدة؟ مثل ما شفتوا، علي شاكر صار له 10 سنين ويانو داني صار له 5 سنين. 5 سنين. يلا اي. سنين. 5 سنين. 5 سنين. بس قولها بحماس، يلا حبيبي. لا لا. ضحكتوني. يلا حبيبي. مثل ما شفتوا علي شاكر يلا. مثل ما شفتوا، علي شاكر صار له 10 سنوات ويانو داني صار له 5 سنوات. نقطة تروح على علي شاكر. مثل ما شفتوا، علي شاكر صار له 10 سنوات.